إلهي بأنوار فاطمة، إلهي بأسرار فاطمة، برتبة فاطمة، بمقام فاطمة، بمنزلة فاطمة، بقرب فاطمة، بعظمة فاطمة، بعصمة فاطمة، بسر فاطمة، بطهارة فاطمة، بصفاء فاطمة، بعلوم فاطمة، بعبادة فاطمة، بأدعية فاطمة، بتسبيح فاطمة، بحق فاطمة، بأضلاع فاطمة، بجنين فاطمة، بعين فاطمة، بحرقة قلب فاطمة، بصبر فاطمة، بشرف فاطمة، بعفاف فاطمة، بدماء فاطمة، بحنان فاطمة، بعطف فاطمة، بحب فاطمة، بخالق فاطمة، بأبي فاطمة، بزوج فاطمة، بذرية فاطمة، اغفر لمحبي فاطمة، شاف مرضى المعتصمين بفاطمة، اقض حوائج المتمسكين بفاطمة، يسر أمور المقسمين عليك بفاطمة، شاف المرضى المتوسلين بفاطمة، واقض حاجاتي وحاجات قارئيها وناشريها يا رب العالمين، بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها.